دلوقتي يا سادة المشاهدين عندنا مشكلة بتقابلنا باستمرار في البيت، وفي ناس يعني ما عندهاش خبرة انها تتصرف فيها ازاي. مشكلة سهلة جدا، اللي هي بتتكسر فيها وصلة الاوديو فيديو، بتتكسر في الريسيفر او في التلفزيون. زي ما حضراتكم شايفين هنا جزء مكسور من الاوديو. هنوري حضراتكم ازاي تخرجوها بكل سهولة من غير ما تلجأوا الفني او اي حاجة. بنجيب إبرة أو أي شيء صلب كده ناشف معانا، ونجيب كبريت نسخنها. كويس، ونغرسها في الجزء المكسور، ونستنى عليه شوية لما تبرد. ما نحركهاش عشان ما تسيبها شوية لما تبرد عشان تمسك حواليها الجزء البلاستيك، ونسحبها تطلع معانا بكل سهولة زي ما حضراتكم شايفين. وكده بقى مش هتفكوا الريسيفر ومش هتحتاجوا تروحوا الفني، بس أهم حاجة ما تحاولوش تخرجوها بطريقة غير الطريقة دي عشان ما تبوظوش مكان الأوديو فيديو. شكرا.